حبايبي يا حلوين، يا رب تكونوا بهنا وخير وصحة وسعادة. جيت لكم النهاردة بوصفة جديدة. وصفة عسل كده زيكم، بسبوسة بدون لبن وسمنة او زبادي. هنعملها بمية فقط بس يا بنات، والوصفة قمر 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 بجد. معايا بولة كده، طبعا هحط فيها المكونات بتاعتي. معايا 3 كوبايات دقيق سميد. الكوباية يا بنات اللي انتوا هتشتغلوا بيها هي اللي انتوا هتعايروا بيها كل حاجة. تمام، يعني انا الكوباية دي هعاير بيها كل حاجة. طبعا نزلت ب3 كوبايات من دقيق السميد، ونص كوباية من جوزة الهند، بس يكون مطحون. لو عندكم الخشن اطحنوه في الكبة ونعموه خالص، وبعد كده حطي على دقيق السميد. معايا طبعا كيس بيكنج باودر، هاخد منه معلقة صغيرة بس فقط يا بنات. مش هزود علشان خاطر البسبوسة بتبقى سمكها رفيع مش كيكة. تمام. ومعايا رشة ملح، دي اساسي في اي معجنات. وبس هخلط طبعا كل المكونات بتاعتي الجافة دي في قلب بعضها، علشان كل حاجة تدخل في قلب بعضها. معايا نص كوباية من الزيت، زي ما انا قلت لكم. الكوباية اللي انا هعاير بيها الحاجة بتاعتي هي اللي انا هستخدمها في كل حاجة. بس طبعا ابتديت اقلب كده، قلبي بالراحة وقلبي واحدة واحدة لحد ما كل المكونات تدخل في قلب بعضها. انا بس علشان خاطر يا بنات مسرعة الفيديو فبقلب بالسرعة دي، لكن انا كنت بقلب بالراحة جدا. بس هتبتدي طبعا تعمل معاكي زي الرملة المبلولة. اول ما تشوفي القوام ده يعني وكل حاجة تدخل في قلب بعضها، توقفي تقليب، علشان خاطر البسبوسة ما تقلبيش فيها كتير عشان ما تنشفش. طبعا جبت بولة تانية وهحط فيها المواد السائلة. معايا نص كوباية من السكر، وكوباية من المية، وواحدة فانيليا. وهنزل بيها بالمواد الجافة اللي عندي، واقلب بالراحة طبعا تقلبتين بس يا بنات لحد ما المكونات كلها تتخلط في بعضها. طبعا انا الحتة دي ما اتصورتش يعني علشان التليفون عندي فصل. معايا مقاس برضو بتاع الصينية 28، دهنتها شوية زيت من تحت وحتة طحينة ودهنتها وبس كده. وبفرد طبعا عليها الخلطة بتاعتي، وبهبدها كده هبدتين وبدخلها الفرن. طبعا معايا الشربات، نزلت كوباية ونص سكر، وكوبايتين ونص من المية، ونص ليمونة، وواحدة فانيليا. طبعا هقلب المكونات طبعا على البارد، وبعد كده هنزل بالمكونات دي، او هروح للمكونات دي في على النار. بس طبعا ابتدت ان انا اشرب البسبوسة عندي، طلعتها من الفرن. والشربات عندي كان سخن والبسبوسة سخنة يا بنات، لازما الشربات يكون خفيف ويكون سخن، والبسبوسة طبعا سخنة علشان تنزلي بالاتنين فتشربها على طول، تبقى عندك البسبوسة تحفة تحفة تحفة. بس طبعا اتشربت كده عندي، وابتديت ان انا اسيبها لحد ما تبرد خالص. غطيتها بس وسبتها لحد ما تبرد خالص، وابتديت ان انا اقطعها زي ما انتوا شايفين كده. بجد يا بنات بسبوسة ال10 دقايق زي ما بيقولوا. دي بقى مش ال10 دقايق، دي من غير ولا لبن ولا زبادي ولا سمنة. فبصي يعني المكونات سهلة وتوفير توفير توفير. بس هبتدي ان انا اقطعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، وبألف هنا على قلوبكم. ويكون كده الوصفة بتاعتي خلصت. طبعا انا عملت حبة عليهم قشطة، كان عندي قشطة فحطيت عليها قشطة، وقدمتها برضو سادة كده يا بنات، وبس كده. طبعا لو حابة الوصفة ما تنسينيش بلايكك الجميل والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد انا بقدمه.
وبس كده. اشوفكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.